بقالي يومين ما نمتش فمش فايقه، بس حاسه ان هفطس لو ما قلتش الكلمتين دول. ما تبرروش يا جماعه، انتوا بتبرروا ليه؟ إيه انت بتبرر ليه اي حاجه بتعملها في حياتك؟ انت بتبرري ليه اي حاجه لاي حد؟ بتبرروا ليه؟ ليه ولمين؟ يعني الناس اصلا مالها؟ يعني ليه المجتمع والناس والجيران وكل الناس ليهم الحق ان هم يتدخلوا في كل حاجه في حياتنا؟ ولو عملنا حاجه على مزاجنا وما عجبتش عامه الشعب لازم ابرر؟ اصل انا راجعه متاخر، اصل معلش، اصل كان عندي كذا، اصل مش عارفه ايه، اصل انا مش عارف هسافر فين، اصل انا مش عارف ايه. مالي الناس بجد؟ يعني سمحنا لهم قوي يتدخلوا في حياتنا بشكل مميت وبشكل فظيع لدرجة ان كل واحد تخيل ان اي حد من حقه يقول اي حاجة، وان انا لازم ابرر انا ليه بعمل الحاجة دي الفلانية، ليه سايبة الحاجة العلانية. ايه؟ ايه بجد؟